مالي خوته. Welcome home. قنجان Light. بيتك هذا. خلينا نسولف لكم شنو قنجان Life. قنجان Life شقق سكنية بمواصفات عالمية ضمن اكبر مشروع سكني بالعراق، يقع على شارع 150 باربيل. يعني كل شيء ما راح تحتاجون لان كل شيء متوفر. يعني كل متطلبات العيشة الهادئه. الشقة مجهزة بسبالت، والمطبخ مجهز بفرن وطباخ والغاز مركزي. اما الحمامات مجهزة من افضل البراندات العالمية. طبعا واهم شيء عندهم جيم، مسبح داخلي وخارجي وساونا وحمام تركي وساحات رياضيه، بالاضافة الى جراج خاص بالسيارات. ومتوفرة ساحات خضراء ومركز لل shopping وملاعب للأطفال ومحلات تجارية وسلسلة مطاعم وكافيهات، كلها بنفس المكان. طبعا قنجان Life مجهزة بكهرباء ونظام حماية 24/24. كل هذا وبأقساط توصل إلى 7 سنوات. يعني أحسن من هيك ماكو. وكل مواطن يحمل الجنسية العراقية إلى حق التمليك. خابر واحجز شقتك هسه على الرقم 6646. قنجان Life، بيتك هذا.